يما عليوي، ايش قاعد تسوي؟ يما، ايش قاعد تشوفين؟ شو اسوي؟ قاعد اسبح مثلا؟ قاعد هاي الليفه، قاعد اسبح؟ قاعد اقرا يعني، ايش قاعد اسوي؟ قاعد اقرا هاي، شوفي. يا الله، جاي يا يما، شو وقت امتحاناتكم انتم؟ ايش قد بعد لها؟ يوم 15 يما، امتحاننا يوم 15، يعني بعد 3 ايام. اللي اريده من يمك هسه تدعي لي، خوش؟ تدعي لي، اريدك تدعي لي، لان يقولون الجنة تحت اقدام الامهات، ويجاب هاي على هاي ما ادري، بس المهم تدعي لي. تدعي لك؟ مو تدلل، دعاء دعاء قوي يصير. هاي يما، شو حتى وياي تدورين فلوس؟ يعني هذا الدعاء ماما، هذا الدعاء، حتى بالدعاء فلوس؟ والله شنو الدعاء؟ يلا، شلون ولا عندك؟ والله خلينا نشوفه. يما، بكيفك انت، عندي انا ثلاث دعاءات. دعاء ب10,000 يكلفك، هذا ابو 50 اذا تريد تنجح، وعندي دعاء هذا ابو 70، 71، 72 هم مرات يوصل، هذا سعره 20. والدعاء ابو 90 وفوق، لا، هذا يختلف، لان ابني راح احسب لك اياه ب40. يلا، هاي بعد تدلل، شو تريد؟ لان ابني راح احسب لك اياه السعر، ترى لا غيرك ما احسب السعر، هذا الدعاء مو شوي. زين، مو هسه بالاقساط؟ اي بالاقساط، يعني ابني كان، ترى امرنا لله. يما، هاي 40، بس والله اذا ما طلع مفعول الدعاء اروح اقرا احسن لي، لان يمك بس سوالف، حتى ما اقرا، حتى لو 40 هم انجح على هاي السوالف قاعد تسولف. يما، وين راح هذا عليوي؟ راح يجيب النتيجة وما اجى. عليوي، بشر. شبشر؟ مكشر والله. شوف، خمسة، هاي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. ضعيف ضعيف ضعيف. ليش هيك يما؟ ليش؟ 45,000 اعطيتك، 40، هسه 45,000 يما، ليش؟ لو خليتني انا اقرا والله بلا دعاء هم انجح، يجوز اقعد ثلاثة هم ما يخالف، بس مو خمسة. جيبين، يلا جيبي جيبي فلوسي، يلا. راسب أت حيثما أتيت. حمودي، 45. أنا قلت اريد 40، هذا 45. ليش؟ ليش يما، ليش؟